السلام عليكم يا أهل القبور، أنتم لنا سلف ونحن لكم تبع، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. نسأل الله لنا ولكم العافية، ويغفر الله لنا ولكم، ويرحمنا الله إيانا وإياكم. السلام عليكم يا أهل القبور، أنتم لنا سلف ونحن لكم تبع، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. نسأل الله لنا ولكم العافية، ويغفر الله لنا ولكم، ويرحمنا الله إيانا وإياكم. السلام عليكم يا أهل القبور. سلطان عبد العزيز بورنو. عثمان محمد محمد ناصر Başla.